بكم فيديو جديد.
بادم.
شو هذا عسل؟ ما شاء الله. نوريكم التذاكر باش قطعنا. المهم انقلب الكاميرا باش نوريكم مزيان باش تشوفوا تاخذوا فكره. اللي ما جاش ليها صراحه كنصحكم تجيو ليها. حديقه الحيوانات غزاله تبارك الله فيها، حيت عاودوا صلحوها، حيت كانت في الاول شويه هذه، عاودوا صلحوها بالمزيان. وتا الحيوانات تبارك الله راه كاين فيها حيوانات كلها تقريبا. الله، الريحه ديال النعناع. شوفوا هنايا هاد البلاصه هادي ديال العطور، كتشم كلها الريحه ديال النبات. هنايا الريحه ديال النعناع نسمى زوينه. هنا البازيليك، الريحان كتشموه هنا، كتشميه هنايا. هذا ما عرفتش شنو سميتها، كنديروها في اتاي. هاد التخليطه كلها هذه مرد الدوش. الله، الريحه ديالها زوينه، مرد الدوش. وهذه السلميه. الله، هاد 5 ديال العطور. هنا هذا هذا ديك ديال الشجر، ما عرفتش هذا الازير. لا ماشي لعبه، الريحه ديال هاد نشوف هذاك الخزامه. ريحه زوينه. كما كتشوفوا هادو هما التذاكر. عندي هنايا 3 تذاكر. اول تذكره هي هذه، واش كتبان لكم مزيان ولا لا؟ هذه فاميليال ديال العائله، فيها 140 درهم 4 الاشخاص. واخا الدراري صغار كيحسبوهم، كيديروا 2 كبار و2 صغار كيدخلوهم عائله، كتحسب عائله. هي 140 درهم. هذه التذكره الاولى. كاينه التذكره الثانيه، ها هي كما كتشوفوا. هذه فيها ان بيرسون واحد، شخص واحد، 50 درهم. وهذه حيت جامعينهم بلاتي الحله. ها هي التذكره الثانيه، ما عرفتش باينه لكم مزيان. حتى هي فيها 2 اشخاص كبار و2 اطفال، اللي هي المجموعه ديال 4 عائله كتسمى. حتى هي 140 درهم. ها هي. المهم هادو هما التذاكر. وريتكم باش تاخذوا فكره عليهم، على شحال كتقطعوا هنايا في الدخول. صافي.
أجا أيمن، أين الصالة؟ شوفوا هنايا انتم هنايا مبينين صاغبين هاد السيده اللي كتحلب هاد البقيره. اول حاجه ديال كتكون المرحله الاولى اللي كتكون الحلب. هنايا المرحله الثانيه اللي هي التخمر، كيديروها في ديك الشكوى كيخليوها تخمر. وهنا المرحله الثالثه هي المخض اللي كيمخضوا فيها هذيك في الشكوى، الحليب في الشكوى. وهنا المرحله الرابعه باش كتخرج لينا الزبده وكيديروها في ديك القلوشه البلديه. زعما من هنا كنقول تبارك الله على المراه المغربيه، المراه الباديه، الله يعطيها الصحه، زعما دايرين مجهودات مساكن. وهنا الجهه اللي مقابله الجهه الاخرى، هنايا المرحله ديال الاولى كاينه الجز اللي كيجزو فيها يمكن هذيك الصوفه. هاي هنا السيده راها جالسه كتنقي، المرحله ديال التنقيه كما كتشوفوا. راه في داك الطابلو راه كيقولوا كيفاش المرحله كامله. وهنا المرحله الثالثه اللي هم هي التمشيط. هانتوما شوفوا هنايا هاد العيالات كيمشطوا داك القرشال يمكن. تبارك الله عليهم، صافي دايرين جلسه ديال العيالات الحادقات. هنايا المرحله هذه الرابعه هي ديال الغزل، كيغزلوا داك الصوف كما قلت لكم. والمرحله الاخيره هي النسج. هانتوما طابلو قدامكم كاتبين عليه شنو. وهنا هي السيده دارتو في ديك المرمى باش كتعطينا منه، كتخدمو تعطينا منه هاد الزريبيه هادي، يعني من ديك المواد الاوليه. تبارك الله كيعطيونا شي حاجه. الصناعه التقليديه ديالنا ما شاء الله لا يعلى عليها. خدمت منها الجلابه، تخدم منها الزريبيه. المهم هادو هما المراحل اللي دازو منهم باش عطاتنا داك الصوف ديال الخروف، عطانا هاد النتيجه في الاخر. يا سلام. المغامرة ديالنا غتسالي الجولة ديالنا في الحديقة ديال الحيوانات ديال الرباط. صافي هنا الخروج. نتمنى الفيديو ينال اعجابكم وكونوا دوزتوا معايا وقيته زوينه. وهنا نقول لكم السلام عليكم، سلامه.
Selamat.